صباح الخير حبيباتي، كي راكم الزينات، كي راكم الغاليات، ان شاء الله تكونوا غاية، ان شاء الله تكونوا بخير حبيباتي. ليكم وحشة حباباتي، جيتكم اليوم الشيرات بروتين متنوع bien sûr، فيه وصفه، فيه نشاط، فيه تحفيز، وبديتها معكم هذا البداية الشباب. هاد الامطار ان شاء الله تكون امطار خير. شوفوا صبت واحد النو ما شاء الله، الله يبارك، malgré كنت مريضه بصح الشيرات نبغي النو، ونتصورت لكم هاد اللقطات. شوفوا ما شاء الله، جات كي تاع العادة والعوايد، الرعد العظلم، امطار ما تأمنوش، زعما نو قاوية ما شاء الله. حتى نهار الشيرات، نهار السبت كاع نقولوا بلي في الليل عاد حسيت روحي شوية كلشي، donc نوض درت لهم الحشا، mais سيت زعما ندير حاجات خفيفة. تفكرت بلي راه عندي ال air fryer وتنقص عليا الخدمة، c'est-à-dire ما نوقفش بزاف الحمد لله ولا رحمه ربي. الشيرات زعما صبتها كل حسنه نتمناها لكل اخت ان شاء الله. شوفوا والله لا تولي دراعك ليمن تعاونك في الكوزينة. هنا كان عندي دجاج جبتها درت لها غير هكا تتبيله ودرته طاب. الفخاد هذا كبير ما شاء الله، درتها مع الجناحات جات فيه واحد البنه ما شاء الله. انا ثاني هذيك التتبيله درتها تاع les épices والمعدنوس وكل شيء مع شوية زيت شوية ما اللي طاب فيها الدجاج. عاود كي قلعت الدجاج درت فيها البطاطا خليتها طابت ثاني، جات شنقولكم واحد البنه ما شاء الله، ما كان ني زيوتات ني والو. هذاك الدجاج راجلي عجبه قال لي جا خير من تاع برا. هنا تاني كيف كيف كان عندي تاني صدر تاع الدجاج تاني زدت طحنته درته عادي كموالف نديرها معاكم، الوصفة راهي في القناة. و درته هنايا تاني طاف فيها. pourtant هذا الديول اللي جابه لي راجلي هو هاد la marque شابه، mais ما على باليش جايك شغل يابس، ما يبغيش الحبة ما تبغيش تتلم. دوك باش درته كيما هكا شيطني، مانيش عارفه كان برا ولا ما على باليش. المهم رشيته غير بشوية زيت درته طاب، جا شوفوا جا شباب، جا ما شاء الله. le goût تاعه جا كامل نديروه في الكوشة، زعما différence كبير ما بينه وبين تاع الزيت. كي تاكليه هو تستبني goût، كي تاكلي تاع الزيت بنا كاع différence، ماشي كيف كيف. شغل le goût تاعه كما قلت لكم كامل نديرو تاع الكوشة هكا. الناس اللي ما تبغيش الزيت وكل شيء donc مليحة لكم بزاف. المهم هذا النهار الشيرات كنت طيبت غير في ال air fryer. شوفوا ال cuisinière قعدت لي نقية، ال potager قعد لي نقي، parce que على ديك التتبيله بروحي déjà درتها في ال air fryer وكل شيء. عاود فيها قليت البطاطا juste غير الطباسه اللي حطينا فيهم. شوفوا واحدة الرحمة، رحمه ربي ما تامنوش، حسيت روحي كاع ما تعبت، مع déjà كنت شوية مريضه وفشلانه وكل شيء. donc ال cuisinière مقيه، plan de travail مقي، à part هادوك المعنات اللي تعشينا فيهم هذا النهار. زعما décidé ت قلت ما حلفت باللي قلت ما نشعلش كاع ال cuisinière وما نطيبش كاع فيها الشيرات. وهنايا الشيرات نهار الحد درت هاد الكيكه شابه بزاف وقلت نبارطاجيها مع خواتاتي. كما شفتوا يعني شاركت معكم غير شوية من parce que بزاف الاخوات راهم يسقسوا عليا، تواصلوا معايا في الانستغرام في الفيسبوك، مالكي ما كيش تباني ما كيش تحطي الشيرات. راكم عارفين يعني راكم عارفين المرض تاعي والفترة الصحية من داك لداك هكا نمر بها. donc الحمد لله تحسنت، راني خير من اللي كنت، وقلت نطلع على حباباتي. donc يعني شاركت معكم غير شوية لقطات، درت لكم فيديو هكا الاخوات باش يطمنوا عليا، لحباباتي اللي يبغوني واللي توحشوني، وحتى انا خواتاتي توحشتكم. وان شاء الله هاد الايامات ان شاء الله نزيد نريح غاية ونشارك معكم تحضيرات تاع رمضان، كما تحضيرات تاع العيد عفوا. كما تعرفوا نديروا هذاك ال ménage تاع رمضان، نبغوا هذيك الفال، نوجدوا ال gâteau، donc هكا باش نخلقوا هذيك الاجواء تاع العيد في بيوتنا ان شاء الله باذن الله. جيت نشارك معكم هذه الكيكه الشيرات شابه بزاف. شوفوا غير حبه بيض وكل شيء فيها خمسة خمسة، كنت شاركتها معكم في قناتي القديمة. شوفوا le goût تاعها grave grave بنينه، فيها le goût تاع la génoise كيما ال pâtisserie. حبه بيض، 5 مغارف سكر، 5 مغارف حليب، 5 مغارف زيت، ودرت ثاني 5 مغارف كيف كيف تاع فرينه مع وحده sachet تاع la levure chimique، ومغرف bombée تاع كاكاو ولا مغرف ونص تكون ممسوحة. خلطوا كاع هاد المقادير، شوفوا مقادير مضبوطة سوا سوا. donc خلطتها كيما هكا، شوفوا تجي فيها واحد le goût، تجي بزاف خفيفة، تجي بزاف بنينه. خلطتها كيما هكا الشيرات وندخلها طيب. بعد ما نخرجها غادي نشربها بالحليب ونعاود دوك تشوفوا كيفاش غادي ندير لها. المهم هذا هو القوام اللي نحتاجوه، تجي كيما هكا خفيفة، ما تقلوهاش باش تجيكم في le goût تاعها كيما la génoise. شوفوا الشيرات، هي c'est vrai المقادير قليله، غير 5 مغارف وحبه بيض، بالك زعما تجيكم bizarre ولا حاجة، mais هاد الوصفة قديمة كنت déjà بارطاجيتها، راهي في 4 سنين في قناتي القديمة، وتجي بزاف شابه. جربوها خواتاتي وخلوا الراي تاعكم. تعرفوني باللي نبغي بزاف الوصفات الاقتصادية، يعني وكي قعدت نسيي ونجرب لقيتهم باللي c'est-à-dire كي تكثري البيض ولا تقلي يعني نفس النتيجة. شوفوا راكم تشوفوا السمك تاعها جاي هاوت، c'est-à-dire ماشي غليظة ولا، mais بصح غادي كي طيب غادي الحجم تاعها يتضاعف يعني، وتجي سوا سوا، ما تجي عالية بزاف ما تجي. دوك تشوفوا الشكل تاعها في الاخر. اللي وصلت معايا لهذا الدقيقة نقول لك حبيبتي ما تنسيش خلي لي j'aime، خلي البصمة تاعك، خلي لي تعليق شباب يشجع ويحفز، نفرح بزاف بالتعليقات تاعكم حبيباتي. ولا كنتي اول مرة تشوفي قناتي نقول لك حبيبتي اشتركي فعلي الجرس باش يوصلك جديد فيديوهاتي. bien sûr الا جيت خفيفة على قلبك وعجبك الفيديو وعجبتك القناة نقول لك مرحبا بك، وان شاء الله عائلتنا ولمتنا تكبر بكم حبيباتي. شوفوا هيا دي هنايا الشيرات. بالنسبة للتزيين عندي قطايف، هذا الشيرات قطايف محمصين، واللي ما عندهاش دير مقلة دير فيها شوية دهان تذوبه وتحمصهم حتى يتغير اللون تاعهم اللون الذهبي. هنا وجدت المكونات اللي غادي نديرهم، وهنا جيت نشارك معكم حاجة جربتها في ال air fryer وبغيت نفيد بها الاخوات اللي ما يعرفوهاش، اللي هي الشيرات ال air fryer تخدم تاني خدمة ال micro-ondes، تقدروا تذوبوا فيها كل شيء. انا كنت نهار اللي درت البغرير ذوبت فيها الدهان، mais نسيت ما صورتها لكمش، دابلي ما شاء الله. واليوم قلت والله نجرب ندوب فيها هذا، دخلت فيها هذا القوطي وقعدت زعما عساته، قلت on sait jamais éclater داخل ولا ما على باليش. المهم تعرفوا واحد يكون يجرب في حاجة جديدة، دخلته درتها 5 دقائق، mais ما قعدتش كاع 5 دقائق، غير 3 دقائق، ما 3 دقائق ودابت، parce que كانت في الفريجيدان. وهذه الكريمة تاع الفستق بروحها القوام تاعها ثقيل، ما عاد تقعد في الفريجيدان تزيد تثقال. المهم 3 دقائق دابت لي، شوفوا ما شاء الله كي دابت كلشي. ال air fryer صونت جبتها، كان شوية حامل الاخر جبته، وهيا دي وريتكم القوام تاعها، c'est-à-dire تخدم خدمة ال micro-ondes، تقدري تذوبي فيها اي حاجة. كيما تاني كيف كيف الناس اللي يبغوها كيدفوا الحليب ولا قهوة تاني تقدو ديروا فيها. المهم هنايا هذوك القطايف كنت هكاك شغل فتتهم، parce que الشيرات انا كي يكونوا غلاظ ما نبغيهمش هكا نحسهم حاشاكم كي الشعر في فمي، donc نبغي هكا نقردهم كاع فتت فتت وين وليت كاع نحس بهم vraiment في يعني من نقعدو ناكلو فيهم، سواء انا ولا ولادي تاني لو كان نحطهم لهم كيما هكا يقلعهم كاع ما ياكلهمش. donc غير هكا سعفتهم بيدي، فتتهم ودرت لهم ديك الكريمة بهذا القوام. هيا دي الكيكه تاعي طابت، خرجتها، ثقبتها غير شوية هكا بهذاك العود، وجبت الحليب، حليب عادي، شربتها به. اللي تبغي دير تشربها بالقهوة تنجم تشربيها بالقهوة، اللي تبغي دير Candia choco ولا دير هذاك الحليب وتذوب فيه الغبرة تاع التويسكو تاني يجي le goût تاعها شباب. انا كان متوفر غير الحليب درت غير الحليب، من داك نديرها بالقهوة يجي le goût تاعها مختلف، وكي نديرها تاني بالتويسكو تاني le goût تاعها يجي مختلف. انا ايطاليتها كاع كيما هكا فوقها وخليتها. شوفوا الشيره هي de préférence كي ديروا هاد الكريمة وذوبوا الشوكولا تخلوها تبرد، mais انا تعرفوني نخدم كلشي على ضربه، donc خدمتها حامية، mais de préférence خلوها تبرد شوية باش هذيك الكريمة تحكم روحها والشوكولا ثاني تحكم روحها فوق هذيك الكريمة. انا نفس الشيء كانت عندي الشوكولا، جبت طاوه بغيت ندير واحد، كنت علاه نقعد ندير في الطاوه ونوسخ في المواعين ونقعد نقارح فيها وتطول باش تذوب. عاودت فكرت ال air fryer، جبت هذيك الشوكولا درتها فيها، درت لها شوية حليب ودخلتها، نفس الشيء دابت ما شاء الله تاني même pas 2 دقائق. كانت دايبه. شوفوا هاي دي هنايا بعد ما خرجتها، هاي لا دايبه. هنا قعدت غير هكا بالمغرف نخلط فيها حتى ولات لي بهذا القوام. شوفوا ما شاء الله، رحمة ربي علام الشيرات. ما وسخت مواعين، ما قعدت نديرونجي روحي بالغاز وبالطاوه، ندوب في الطاوه الشيرات. ما نكذبش عليكم خواتاتي، لا دهان ندوبه فيها ولا هكا الشوكولا ولا اي حاجه. mais دركا رحمة ربي، ندخل غير فيها 2 دقائق، دقيقة، الحاجة تجي دايبة. donc هذه كانت فكرة للأخوات اللي عندهم يعني ال air fryer، عندها بزاف استعمالات. وانا ما نكذبش عليكم، غادي نحرر دراهمها خواتاتي، نستعملها كاع الاستعمالات، نقص على روحي التعب يا اختي. صاي تعاد بما فيه الكفاية. donc راني باغي، كي قالت لك وحده، نريح عظيماتي ونتصنت لهم. donc هنايا الشيرات، هذيك الشوكولا عاودت فرغتها فوق هذيك الطبقه. وهنا شوفوا الشيرات، دخلتها غير واحد même pas 5 دقائق، parce que ولدي جا من la crèche وكي شافها صاي تقلق، يعني ما متبرد غاية الشيرات. هنايا التزيين، بقى لي شوية من هذيك الكريمة تاع الفستق، درتها كملت لي. كي كملت لي الشيرات، بقى هذا ال côté منه قعد كيما هكا. كان عندي شوية فايتين، درتها لهم، جا فيها goût شباب وجات en même temps مقرمشه. تقدروا ديروا اي تزيين، كاوكاو، جوز الهند، c'est-à-dire ال noix de coco، فايتين، ما ديري والو، يعني الشي اللي عندك ديريه. وها هو الشكل النهائي تاعها الشيرات، جات بنا ما نحكي لكم. جربوها خواتاتي وخلوا الراي تاعكم. كان والله فيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، تكونوا ديتو فكره، تكون عجبتكم الوصفه. سلامه.